الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه أدم الصلاة على الحبيب محمد فقبولها حسما بدون تردد. أعمالنا بين القبول ورديها إلا الصلاة الصلاة على الحبيب محمد. اللهم صل وسلم وبارك أهلا وسهلا بالنبي خير الأنام عربي. يا روضة في الرضا والعفو عما قد مضى. يا روضة في الرضا والعفو عما قد مضى. يا ربي بجاه النبي أزير
ഇനി ബുറുദ ചൊല്ലാം. ബുറുദ ചൊല്ലും പറയാവുന്ന വരികളൊക്കെ കൂടെ ചൊല്ലണം.
അറിയാത്ത ആളുകൾ മൗലായ സല്ലി വസല്ലിം ദൈമൻ അബദ എന്ന സ്വലാത്ത് നല്ല ഉച്ചത്തിൽ ചൊല്ലണം. ആരും വെറുതെ ഇരിക്കരുത്. നമ്മുടെ ഉദ്ദേശങ്ങളൊക്കെ മനസ്സിൽ കരുതി ആത്മാർത്ഥമായി ചൊല്ല. അല്ലാഹു കബൂൽ ചെയ്യുമാറാവട്ടെ, സ്വീകരിക്കുമാറാവട്ടെ. അല്ലാ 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 യാ മൗലാനാ. Bye.
الذالي في صببي إني اتهمت نصيح الشيب في أذلي والشيب أبعد في نصح عادي تهمي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله في فإن أمارتي بالسوء بدعا من جهلها بنذي الشيب والهرم ولا أعدت من الفعل الجميل يرى ضيف ألم بيرا غير محتشم لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سيرا بدا لي منه بالكتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله من لي برد جماح من غضايتها كما يرد جماح الخير باللجوم فلا ترب المعاصي كسر شقواتها إن الطعام شهوة الناجم والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب رضاعي وإن تفطمه ينفطم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبي الخلق كله فاصرف غابا غابا حاذر أن تبليه إن الهوى ما تبلى اسمي أو يسمي وراعيها وهي في الأعمال سائمة استحلت المرعى فلا تسمي كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في تسمي مولاي صلي وسلم دائما أبدا خير الخلق كلهم وخشى الدأس عيسى من جوع ومن شبع فرب مخمصة شر من التخم واستفرغ الدمع من عين قادم تلأت من المحارم وزحمية الندم وخالي في النفس والشيطان وعصيهما وإنهما محلاك النصح فاتهمي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبي خير الخلق كلهم ولا تموت منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم أصدغ فيه رب
كسبتوا به نسل الليل عقومي أمرتك الخير لكن ما اتمرت به وما استقمت فما قولي لك استقمي ولا تزوت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض ولم أسمي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلوا وسلموا على النبي اللهم صل وسلم وبارك عليه ظلمت سنة ما أن أحيا الله لا ما إله أن اشتكت قدما الرم وربي وشد من سغابين أحشاءه وطبا تحت الحجارة كاش هم مترف الآدمي برابدته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأرى أيام شمال حبوبي جل مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكيف تدعو إلى دنيا ضرورة ما لولاه لم تخرجي يا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم نبينا الأمير ناهي فلا أحد أبر في شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم خذ بيدي اشفع لنا يا ارحم لنا يا محبوبي خذ بيدي اشفع لنا يا ارحم لنا يا محبوبي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصل فاق النبي علم ولا كرم
صدى على حبيبك خير الخلق كلهم. وواقف لديه عند حده من نقطات العلم أو من شكلات الحكم. مولايا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دعمت دعتهن صار في نبيهم. واحكم بما شئت مدحا في وانصب إلى ذاته ما شئت من شرفي. وانصب إلى قدره ما شئت من عظمي. فإن فضل رسول الله ليس له حد. فيعني مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. الشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمامي. وكيف يدرك في الدنيا حقيقته أو مني متسلم عنه بالحلم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. خدمته بمديح أستقيل به جنوب عمر مضى في الشعر والخدم.
حصلت إلا على الآثام والندم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري دين بدنيا ولم تسمي. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فإن لي ذمة من قبي تسميتي محمدا وهو بذممي. إن لم يكن في معدي أخي ذنبي يدي فغلوا إلا فقل يا زلة القدم. حاشاه أن يحرم الراجم غريبه يرجع الجار محترمي. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ومنذ ألزمت أفكاري مدائيه وجدته لي خلاص الأزهار في الأكام. ولم أريد زجرة الدنيا التي اقتطفا يدا زهير بما أثنى على حريم. شل مولاي صلي وسلم دائما أبدا للخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير